يقولون إن عقب ما كمل القصيدة وقالها أنهم ما تم لهم يوم أو ليلة ويوم إلا والسيل جايهم. يقول جاهم سيل عجيب ومطر عجيب، يقول حتى ألثل طلع عروقه من بطون من مجاري من تحت الأرض من قوة سيل جاهم. فأنا بسمعكم القصيدة على طريقة السجع زي ما سمعتها. يقول فيها محسن، يقول دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل، واستقم في الدجاء وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال، يا لطيف بنا دائم لم يزل واحد ماجد قابض باسط، حاكم عادل كل ما شاء فعل، ظاهر باطن خافض رافع سامع عالم ما بحكمه ميل أول آخر ليس له منتهى، جل ما للشريك ولا له مثل بعد لطفك بنا ربنا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي أهل، يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي يا إلهي نزل به على المصطفى مع شديد القوى، وسالك بالذي دك صلب الجبل به على المصطفى مع شديد القوى، وسالك بالذي دك صلب الجبل، الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل، واسألك غاديا ماديا كلما لج فيها الرعد حل فينا الوجل، واثق صادق غادق ضاحك ذكيا كلما هل مزنه هطل، المحث المرث المحن المرن حاميا ساميا آنيا متصل، واسألك بعد ذا عارضا سائحا سن دقاق مثنى سحابه طبل، داير حاير عارض رايح كل من شاف برق التخاطف جفل، من سحاب صدوق جفول عريض مريض ولني عاجل، سن مزنه إلى مرتدم وارتكم في مثان السداد دامرات الحلل، سن مزنه إلى مرتدم وارتكم في مثان السداد دامرات الحلل، ماشيا غاشيا سداه فوق السهات سن مقدم سحابه يجرجر عجل، مدهش مرهش مرعش منعش لمع برقة سما سيوف هند تسل، سن نثر الطها يوم هب الهوى فرزري من جفل وارتهش واجتول، أدهى من مظلم موجف كلما اختفق واصطفق واندفق واستهل وانتهل أنهى ملك الهلل، أدهى من مظلم موجف مركم جور سيله يعم الوعر والسهل، به يحط الحصى بالوطى من على من حي بالرفا والغيثاء بالشلل، به يحط الحصى بالوطى من على من حي بالرفا والغيثاء بالشلل، حينما ارتوى واستوى واقتوى واستقل وانتقل أضمحل المحل بعد ذا آخر، حينما ارتوى واستوى واقتوى واستقل وانتقل أضمحل المحل بعد ذا آخر ما حمي جرمه، ثم يشيل الشجر في مسيل الفحل كلما ازدجر واندجر وانفجر، ما حط الحجر في جروف الجبل والفياض اخصبت والرياض عشبت، والركايا رجعت والمقل اسفهل، والحزوم ربعت والجواز سعت، والحزوم ربعت والجواز سعت، والطيور اسجعت فوق زهر النفل، سن وصف اختلاف الزهر في الرياض بالتلاون فروش الزوال تفل، بعد ذا علها مرهش قالط في بقايا 4 من سماك العزل، بعد هذا يعله زلال بدلال، بعد هذا يعله زلال بدلال قدر شهر سقا، راسيات النخل راسيات المثاني طوال الخطور،
راسيات المثاني طوال الخطور مستطيل القمقادم جريد مظل حيثهن الذخاير لا ما بقى بالدهر ما يدير الهدير الجمل تغتني به رجال بواد الحريز هم قروم كرام نلاج المحل هم جزال العطايا غزار الجفان هم الباب لضيف بليل هشل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء